دوكا bien sûr راح تسقسيني كيفاش فاتوا les caméras de surveillance والانظمة تاع الحماية. هنا تبدا الحكاية اللي تخليك تقول واش كانوا هذو، على خاطر كان كل نظام تاع الحماية كانوا يلقاو له حل. par exemple كان كاين حساس حراري، يعني يقدر يحس بدرجة تاع الحرارة تاع الانسان. استعملوا واحد الحاجز من مادة عازله باش يخفيو البصمة الحرارية تاع الجسم تاعهم قدام هذا الحساس. زيد لها كان كاين نظام مغناطيسي يحمي باب الخزنة، وثاني تعملوا مع حساسات الضوء و les caméras، ونتيجة باينة باللي وصلوا للباب تاع الخزنة، الباب اللي كان مستحيل يتفتح، على خاطر كي وصلوا له الباب هذا كان كبير بزاف، وباش تفتحو ما يكفيلكش مفتاح برك. كان كاين نظام بزاف compliqué تاع la protection تاع الباب هذا، بصح الجماعة هذه كانت مبريباريا كلش من قبل، استعملوا matériel spécial بزاف وقدروا يحلوا هذا الباب. c'est bon، الجماعة وصلت لل but تاعها ولقات 189 coffre-fort، وكان كل coffre-fort كان تابع للشركة ولا شخصيات مشهورة ولا اي commerçant. والجماعة هذه تاع السراقين ما فتحوش كامل les coffres-forts، قدروا يدوا اكثر من النص، داو 109 coffre-fort.